بلاصة ديال العشاق. جينا وحبيبتي هي بطبيعة الحال، ما كاينه لا جمال لا توزه، كاين انا والموطوره ديالي، الطيارة ديالي. Bon، السلام عليكم العشران، كي دايرين؟ كلشي مزيان؟ صحة لاباس؟ عرفت بلي غبرت عاوتاني، ولكن c'est dommage، هادشي اللي عطا الله، الخدمه، العمل، 10 vitesses. استغفر الله. Bon، اليوم درت لكم une vidéo ندوي لكم على هذا الموتور هذا اللي دوزنا بزاف ديال الحوايج ensemble. Bon، هاد la moto هادي موديل 2017، première ديال 2017 هي هادي. فيها بلاكه صغيره، فيها الماكينة 110، فيها الشاكمه ديال 50، ولكن بريباريتها ل 110. ما عرفتش يبان لكم حيت déjà فتحتها هنايا. المهم بريباريتها ل 110. وبالنسبة للروايد باقي فيهم ديال chambre à air، حيت موديل قديم كانوا فيه des chambres à air. ما عمرني درت tubeless وما كنفكرش كاع نديرو. ايوا هادشي اللي عطا الله. Bon، المرايات ديال صانيا، ما عرفتش تيبان لكم، ها هي صانيا d'origine، ماشي بحال هادوك الجداد، ما فيهمش كاع la partie هادي. الكرينات هادوك درتهم ب 60 درهم فاش يلاه بانو الكرينات واللعيبات. دابا راه كلشي هادشي تفرش، كلشي كيديرو دابا ب 40 درهم ولا ما عرفت كاع الثمن ديالهم، 40 درهم تقريبا ديرهم بجوج. هاد الكاشمان تا هما كيردو على البرد، درتهم تقريبا ب 100 120 درهم، حيت شي حاجة ديال بصح ماشي دوك اللي كيدرسو. شنو اخر؟ كاين هنا واحد البوله، ما عرفتش تبان لكم مزيان، ها هي ديك البوله هذيك فيها سبعة د الالوان، كتلعب بها بال fuseuse، كدير اي لون. خديت هادي ب 30 درهم كدير، ما عرفتش باقا تلقاوها ولا لا. المهم كتبان مول ال pièces اللي كيبيع داكشي الطوموبيلات. شنو اخر؟ ال décal تا هو، هاد ال décorations كاملين انا اللي اختاريتهم. دخلت عنده ال PC، عطاني les catalogues، قال لي ها هما les tatouages، شنو خصك، شنو بغيتي. اختاريت هذا، هادشي كامل انا اللي اختاريته في ال PC عنده، وهو imprimer في ديك l'imprimante ديالو، صافي ولصقناهم. وهنايا ABC، ها هي رشيد سميتي. و شنو اخر نقول لكم في هذا الموتور هذا؟ كاربيراتور ديال 110، كلشي هادشي فيه 110، ما كاين لا 125 حتى وزه. هادشي اللي كاين. بالنسبة للسينيالات حتى هما كانوا فيه دوك الودينات، حيدتهم ودرت هذا. هذا زوين، هاد ال par rapport هذا اللي عجبني، مستيكي وصبغتو في الداخل، ماشي fumé، هذا صباغه هذيك في الداخل. بلاكا ها هي، ما كاين لاش نخبيها، ولا 33 ديال اكادير، راكم عارفين 33 كاينه في la visite ديال سميتو ديال الخيام اللي كاينه في اكادير. بالنسبة لل consommation ديالها مزيانه، faible، كدير 10 دراهم، كنمشي بها حتى لشتوكا وكنجيبها لاكادير، 10 دراهم وكتركل بها مزيان. شحال كتشد في الطريق؟ حاليا كتشد ليا 100، ما كتفوتهاش، حيت الصراحة ضربه عندي عام وما عمرني حليت ديك الماكينة نشوف شنو كاين في الداخل ديال تما، شنو المشكل اللي فيها. ما بغيتش نخسر عليها عاوتاني الفلوس، القضية مزيره شويه، وغادي نحاول نفتحها شويه، ندير لها الفتيح عند واحد السيد يمكن كتعرفوه، غادي يحل محل في الدرارده، عبد العالي بيس اللي كتفرج في هذا الفيديو. ايوا بالنسبة لل compteur 120، هو 120، كان فيه في الاول 80، حيدتو. بالنسبة لل système d'alarme حتى هو درتها ب 4600، اي 4600، شي حاجة standard. ها انتما كدير هكا كيسكت الموتور، une fois يجي شي شفار غير يقيسو. ها انتما ما غاديش نقيس عليها، شتيها كيغوت وكيعطي واحد الصداع. ولا عاوتاني جا شفار باغي يحاول يهرسو، ها هو كيغوت، donc كتسيكوريزي الموتور ديالك. صافي دابا نسكتو. بلاتي نوقفو على هاد الرجل نوريكم هاد ال partie هادي. هادي الا هبطت هكا كيطفى الموتور، غنوريكم كيفاش. تما كاين شتيها. Une menace a été détectée. زوينة هادي عاوتاني، حيت خليت هذا ما غاديش يديرها marche الا فيه هذا، خص ضروري نطلع هاد. ها هو دابا، ولكن ها une fois غنهبطو غادي يسكت. ها هو سكت. bon شنو اخر نقدر نديرها marche من هنا؟ ها هو دار marche، كتمشى ليه. نقدر نسكتو. ها هو سكت صافي. واحد السيدة هنا ديما كتجوي، ما عرفت شنو كتقول، خنقتها في داك الموتور. غنوريها لكم تسمعوها. اي ماما علينا، ها هي هاد السيدة هادي، بغيتو تسمعوها؟ ها هي سمعوها. Message you happy all the way. Please turn on the alarm system. Message you happy all the way. الا درت ال signal à gauche، Turn left. Turn left. الا درت ال signal à droite، Turn left. Turn right. Turn right. صافي دابا غنسكت الموتور. Please turn on the alarm system. قال لك الله يعطيك الخير، سير الله يعاونك، الله يسهل عليك، هادشي اللي كتقول. المهم نشوفوا بعدا هاد l'essence بعدا شحال فيه. باقي الخير، باقي الخير، باقي الخير. Bon هذا moto هادي دابا كنت déjà annoncيتها باش نبيعها، ولكن الصراحة ما سخيتش بها وما عرفتش واش غنبيعها ولا لا، ولكن انا كنفكر انني نبيعها ونجيب شي حاجة مزيانه، شي حاجة واعرة. ما غاديش نبيعها ونجيب نجيب اختها عاوتاني، نجيب عاوتاني TZX باش نبدل، حيت بغيت نطلع واحد ال niveau اخر جديد، نجيب موتور كبير، نشوف عاوتاني الموتور كبار كي دايرين الاجواء ديالهم. ايوا هادشي اللي كاين الخوت. و stay tuned راه باقي خدام على واحد la vidéo، test ride ديال FH Robot 300 i، اللهم بارك. المهم قريب ان شاء الله غادي ن partager معكم وتفرجوا فيه. و peace ليكم، وما تنساوش الدعم ديالكم، partage و les j'aime واللعيبات وداكشي كامل. يلا نشوفكم في فيديو جاي ان شاء الله. Peace ليكم. The beat drops out.